بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد. أنا دكتور أسامة السباعي. النهاردة هنتكلم عن مرض جلدي مشهور وهو الجرب. الجرب مرض بيصيب الطبقات السطحية من الجلد وبتسببه عثة أو قرادة بالبلدي مشهورة اسمها ساركوبتس سكيبياي. سيبك خالص من الاسم الإنجليزي. المهم إن هي عثة بتصيب الطبقات السطحية في الجلد وبتسبب فيها جحور وأنفاق، وبتضع البيض وبتستقر في المكان ده، وبتسبب حكة شديدة جدا. طيب ايه طرق انتقال العدوى؟ عدوى الجرب هو طبعا مرض معدي جدا. في منه نوعين. النوع الاول وهو المشهور بيتم عن طريق تلامس الجلد لفترات طويلة جدا، لان الانفاق والجحور بتحتوي على من 10 ل 15 عثة فقط. والنوع الاخر هو نوع غير مشهور واسمه الجرب النرويجي او الجرب المتقشر، وده ما بيحتاجش فترات طويله عشان يتنقل عن طريق الجلد، بتكفيه فترات قصيره. ليه؟ لان القشره اللي بتتكون عن طريق العثه بتحتوي على اعداد كبيره جدا جدا، فما بتحتاجش وقت كبير علشان تتنقل من شخص لاخر. ايه اعراضه مشهوره، واكتر عرض مشهور فيها هي الحكه الشديده او الهرش الشديد. بيبقى شديد جدا بسبب الحساسيه اللي بتنتج عن وجود العث او وجود البيض بتاعها او وجود الفضلات بتاعتها اللي اسمها السيباله. وجود الفضلات بتاعتها في الجلد او في الطبقه السطحيه للجلد فبتنتج عنها حساسيه شديده جدا، بتسبب هرش شديد جدا ممكن يصل لانه يسبب جروح وقرح في الجلد. المناطق المشهورة في الجسم اللي بيجي فيها الجرب، وطبعا ممكن يجي في أي مكان في الجسم، خصوصا الأطفال، ممكن حتى يصيب فروة الرأس ويصيب الوجه. لكن هو في مناطق مشهورة بيجي فيها الجرب، وهي حلمات الثدي، الرسغ، المرفق، الركبتين، الفخذين من الأمام ومن الخلف، والإليا، والخصر والقضيب، والمناطق اللي بين أعلى الفخذين والقضيب. المناطق دي كلها مشهورة وبيجي فيها الجرب، لكن هو ممكن يوصل لأي منطقة في الجسم بشكل عام. التشخيص بيتم ازاي؟ التشخيص بيتم عن طريق حاجتين. عن طريق الفحص الإكلينيكي، حضرتك بتروح للطبيب وهو بيشوف الإصابة وبيقدر يشخصها، وعن طريق فحص مجهري، ان انا باخد مسحه من الجلد وباخدها بعنايه وبدقه شديده جدا، بحيث ان انا اخد جحر من الجحور اللي متسببه في عثه الجرب، اللي بتحتوي على العثه نفسها وبتحتوي على البيض بتاعها وعلى الفضلات بتاعتها، واللي بتاكد التشخيص الإكلينيكي اللي قام به الطبيب. العلاج في شق تحفظي وشق دوائي. الشق التحفظي مهم جدا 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 علشان نتجنب انتشار العدوى. اول حاجه ان احنا نتجنب اساسا الشخص المريض، نتجنب التلامس معاه تماما، ونتجنب لمس اي اسطح هو لمسها، سواء كان في الحمام، سواء كان في السرير، سواء كان حتى الملابس اللي هو بيلبسها، او سواء كان الاثاث البيت زي الكراسي والكنب وخلافه. رقم 2 ان الحاجات اللي لمسها المريض في خلال ال3 أيام الأخيرة قبل بداية العلاج، زي ملايات السراير واكياس المخدات وكمان الملابس، والحاجات دي كلها بتتغسل وبتتنضف وبتتعزل، وبعد ما تتغسل وتتنضف بتوضع في اكياس بلاستيكيه لمده 3 أيام. وليه 3 أيام تحديدا؟ لان عث الجرب او الحشره المسببه للجرب لا تعيش خارج الجلد البشري اكتر من 3 أيام فقط. طيب بقى ناخد بالنا ان لو الجرب ده في طفل وموجود في فروة الراس، يتم تدليك فروة الراس جيدا جدا بالعلاج زي ما هنقول دلوقتي. العلاج عبارة عن كريم اسمه بيرميثرين، تركيزه 5%، بيتم دهان المناطق المصابة بالجرب بشكل عام جيدا، وتدليك فروة الراس جيدا خصوصا في الأطفال، وتترك على الجلد لمدة 8 لحد 15 ساعة، من 8 ساعات ل 15 ساعة. أيوة الرقم صحيح زي ما حضرتك سمعت، من 8 ساعات ل 15 ساعة، وبعدين يغسل جيدا. ودهان الكريم بيبقى مرة واحدة فقط، ممكن يتكرر لو مفيش نتيجة، لكن مش أقل من أسبوع، فرق ما بين المرة الأولى والتانية. الكريم بيقضي تماما على العث
بيختفي تماما، لكن الحكه والهرش ممكن يستمر معانا من اسبوعين ل4 اسابيع نتيجه وجود البيض اللي القضاء عليه بيبقى صعب، لكن تدريجيا بيختفي تماما بسبب اثر الميثرين اللي احنا دهناه واللي لسه موجود على الجلد. اللي دهناه واثره لسه موجود وبيأثر على الجحور والانفاق اللي فيها البيض. تدريجيا بيختفي في خلال اسبوعين ل4 اسابيع، وكده بيختفي تماما الجرب. لكن احيانا بيكون الجرب مضاعفات هنقولها في عجاله سريعه علشان ما نطولش. مضاعفات الجرب ممكن تشمل التهاب بكتيري في المناطق اللي حصل فيها قرح وجروح في الجلد بسبب الهرش الشديد. ممكن يسبب احيانا حاجه اصعب من كده شويه بنسميها التهاب خلوي، بيبقى التهاب في الجلد وتورم واحمرار بسبب البكتيريا. احيانا البكتيريا دي ممكن تتنقل عن طريق الالتهاب الخلوي وتوصل لاعضاء حيويه زي الكلى وتسبب لها مشاكل كتير، وبنحتاج في ال3 حاجات دول مضاد حيوي علشان العلاج. طبعا علاج الجرب لا يتم وصفه من الصيدلي بل بناء على وصف من الطبيب، وكذلك المضادات الحيويه. وكده نكون انهينا حلقتنا عن الجرب، والبوست مكتوب والكلام عن الجرب مكتوب على صفحتنا على الفيسبوك، تقدروا تزوروها، واي استفسارات احنا تحت امركم. نتمنى للمرضى الشفاء العاجل والتام، ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.